السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم من جديد في مقتطف جديد لامتحان جهوي سابق في الرياضيات، فقرة الدوال الخطية والدوال التألفية، والتي غالبا تجمع في تمرين واحد يخصص له 4 نقاط، يعني خمس الامتحان، يعني 20% من الامتحان ككل. إذن إليكم هذا التمرين. On a un plan. On a un repère OIG. Pour la question 1، نعتبر الدالة التآلفية المعرفة بما يلي. هذه الدالة التآلفية c'est une fonction affine بما يلي. إذن المعامل ديالها، كل دالة تآلفية كتميز بجوج ديال الحوايج، كتميز بلو كوفيسيون، كتميز أيضا بلوردوني ألوريجين، الأرتب عند الأصل. معامل هذه الدالة هو 1/2 كما ترون في هذا التمرين. وبالنسبة للأرطوب عند الأصل فهو يساوي ماذا؟ 3/2 مسبوق بزائد، إذن 3/2. إذن كل دالة تآلفية لها متغيرين، الأرطوب عند الأصل ب والمعامل. طلب منكم هنا في السؤال الألف، السؤال ألف، حساب صورة العدد 1 بالدالة f. العدد الذي نريد أن نحسب صورته هو العدد 1، والدالة التي سنستعملها هي الدالة f المعرفة في المعطيات. إذن غادي نحسب on doit calculer l'image d'un nombre 1 par la fonction f. f de 1 كنمشيو للدالة f كنعوضو x ب1، فيما لقينا x كنعوضوه ب1. إذن هنا 1/2 في 1 زائد 3/2، والباقي فهو حساب وتوحيد المقامات. 1 في 1 فهو 1/2 زائد 3/2، المقام الموحد هو 2، إذن 3 زائد 1 فهو 4/2، والذي يساوي 2. إذن صورة العدد 1 بالدالة f هو 2. L'image de 1 c'est 2. Pour la question B، حدد نقطة تقاطع التمثيل المبياني للدالة f مع محور الأراتيب. إذا أعطي هذا السؤال سنترجم أولا هذا السؤال. Déterminer le point d'intersection de la représentation graphique de la fonction f avec l'axe des ordonnées. إذن محور الأراتيب راه باين، راه تيكون هكذا، هذا هو محور الأراتيب، وهذا محور الأفاصيل، محور أفقي للأفاصيل لزيكس، وهذا للأراتيب إكغيك. إذن مثلا الدالة التألفية دائما مثلا بحال هكذا، يعني حنا غادي نحددو النقطة فاش كيتقاطع لينا مع محور الأراتيب، وهذيك النقطة ديما، هذيك النقطة اللي كتقاطع مع محور الأراتيب، يعني فاش كتقاطع الدالة التمثيل المبياني ديالها مع محور الأراتيب، هذاك راه كنسميوه بي، هذاك هو لوغدوني ألوريجين. بالنسبة لهاد لوغدوني ألوريجين، هاد النقطة هادي مثلا بالضبط فالإحداثية ديالها الأفصول ما عندهاش أفصول، يعني الأفصول ديالها فهو صفر. إذن هاد لو بوان هذا نسميوه باغ اكزومبل سي ولا اش ولا لو بوان دانترسيكسيون. هاد لو بوان سي عندو في الإحداثيات صفر، حيت عندو الأفصول صفر. وبالنسبة للأرطوب راه غادي نجيبوه من لوغدوني ألوريجين ديال الدالة. شكون هو لوغدوني ألوريجين؟ هو هذا، هو 3/2، هذاك هو لوغدوني لوريجين، الأرطوب عند الأصل. إذن نقطة تقاطع لو بوان d'intersection de la représentation graphique de la fonction f avec l'axe des ordonnées, c'est le point C de coordonnées 0 pour l'abscisse et 3/2 pour l'ordonnée. هذه هي نقطة التقاطع. انت ما كتمثل والو، غير كتقول فقط هنايا نقطة التقاطع B هو 3/2، والأفصول غادي يكون صفر حيت غادي يتقاطع مع محور الأراتيب، وجميع النقط اللي كتنتمي لمحور الأراتيب فكتميز بأن الأفصول ديالهم كيساوي صفر.
إذا جيد، إذا ننتقل إلى السؤال الثاني. ما المطلوب في السؤال الثاني؟ لتكون الدالة الخطية الجي التي تحقق جي صورة ناقص واحد هي ناقص اثنان، والمطلوب هو نبينه بأن جي دو إكس يساوي اثنان إكس. نترجم أولا هذا السؤال إلى الفرنسية. soit f, soit g, une fonction linéaire qui vérifie g de moins 1 égale à moins 2. On sait que cette fonction est une fonction linéaire. La forme générale des fonctions linéaires est la suivante, puisque le nom de la fonction est le nom g, donc g de x égale à x. C'est ça la forme générale d'une fonction linéaire. On vous demande de démontrer que g de x, c'est-à-dire la forme de g de x égale à 2x. يعني غادي نبينو بأن الصيغة ديال الدالة g هي جوج x. هذا السؤال الثاني. السؤال الثاني: montrer ou bien montrons que g de x égale à 2x. شنو عندنا في لي دوني؟ شنو عندنا في المعطيات؟ جي ديال ناقص واحد كتساوي ناقص اثنان. بما أن جي دالة خطية، فتعرف الدوال الخطية بالصيغة التالية: جي دو إكس يساوي إكس. إحنا اللي ما تنعرفوش في هاد الدالة هو إذا غادي نحسبو هاد هذا أون فوا تلقى صافي راك لقيتي الدالة الخطية. إذا فهو كيساوي الخارج ديال جي دو إكس، يعني جي دو إكس على إكس، يعني الصورة ليماج على لونتيسيدون، الصورة على العدد، بحيث هاد العدد هذا خصو يكون يخالف صفر باش ما يكونش المقام يساوي الصفر. جي دو إكس هنايا هي جي ديال ناقص واحد، ديما كتمشي مع المعطيات، حنا ما كنختاروش من هوانا. إذا جي ديال ناقص واحد على ناقص واحد، والصورة ديال ناقص واحد ديما الصورة كتكون على اليمين اللي هي ناقص اثنان. إذا ناقص اثنان على ناقص واحد، ناقص على ناقص فهو زائد، اثنان على واحد فهو يساوي اثنان. إذا سنذهب إلى هذه الدالة، الصيغة العامة للدالة، نعوض في بقيمته. إذا جي دو إكس يساوي اثنان إكس، وهكذا بينا بأن صيغة الدالة جي هي اثنان إكس. جيد. إذا نمر إلى السؤال الموالي. المطلوب في السؤال الموالي هو يجب أن نتحقق بأن التمثيلين المبيانيين للدالتين f و g يمران معا من النقطة واحد اثنان، من النقطة الإحداثيات واحد اثنان. إذا نعتبر مثلا هذا هو التمثيل المبياني ديال الدالة الأولى سي دو اف. بغيناهم يتقاطعوا لنا في واحد النقطة، وهذه مثلا سي دو جي. حنا بغينا نتأكدوا بأنهما كيتقاطعوا في واحد النقطة إذا إلا كيتقاطعوا في هاد النقطة هذا يعني بأن هاد هادي غادي تنتمي للتمثيل المبياني ديال الجي، وكذلك التمثيل المبياني ديال النقطة ديال الدالة جي. إذا هذا السؤال باء، السؤال جو اثنان باء. إذا سنتأكد فقط بأن هذه النقطة تنتمي إلى تمثيل مبيانيين. إذا سنحتاج هنا إلى الدالة f، إلى صيغة الدالة f وصيغة الدالة g. إذا حسب المعطيات f دو x ما هي صيغتها؟ هي واحد على اثنان x زائد ثلاثة على اثنان. عفوا، بالنسبة للدالة g دو x صيغتها هي اثنان x. إذا حسب السؤال الماضي، والنقطة التي نريد أن نثبت بأنها تنتمي هي النقطة ذات الإحداثيات واحد اثنان. إذا سنبين بأنها تنتمي إلى f وتنتمي أيضا إلى g. إذا
بالنسبة نختارو مثلا بالنسبة للجي، عندنا جي دو إكس كتساوي جوج إكس. عندنا غادي نعوضو في هاد النقطة هادي هاد واحد هذا كيلعب إكس وهاد جوج هذا كيلعب إيكغيك وهاد إيكغيك هذا خصو يساوي لنا جي ديال إكس إيكغيك فهو ما هو إلا صورة. إذا هذا ما سنثبته. إذا سنذهب إلى هذه الصيغة: 2 سنعوض إكس بإكس يساوي 2 فهو ما هو أفصل نقطة فهو 1. 2 في 1 فهو يساوي 2. وهاد 2 هادي اش كتمثل بالنسبة للنقطة فهو كيمثل إيكغيك ديالها، يعني إيكغيك لو كان يخالف فإن النقطة لا تنتمي. بما أنه لحسن الحظ يساوي، إذا النقطة تنتمي. إذا تنتمي إلى التمثيل المبياني. ما هو التمثيل المبياني؟ هو لا courbe de la fonction g. النقطة تنتمي إلى التمثيل المبياني للدالة g. إذا نفس الطريقة التي سنتعامل معها لكي نثبت بأن النقطة تنتمي إلى التمثيل المبياني للدالة f. نضع أمامنا صيغة الدالة f. المعامل هو 1/2 إذا 1/2 هو المعامل x زائد 3/2. هذه هي صيغة الدالة f. والنقطة عندها الإحداثيات. نقطة إحداثيات هما 1 و2. 1 في الأفصول و2 في الأرتب. 1 فهو يلعب دور x و2 فهو يلعب دور y المطلوب هو أن نثبت بأن y يساوي نكتبوها نيت هنايا montrant ou bien montrer que f هنا f ديال x كتساوي y سنبين بأن صورة أفصول نقطة يساوي أرطوبها بالدالة f. إذا لدينا f دو x يساوي 1/2. سنعوض x بx زائد 3/2. طبيعي أن يكون هذا السؤال شيئا ما صعب، لكن ستقوم بإعادة الفيديو عدة مرات حتى تفهم على الأقل ما هو المطلوب. x فهو 1. نعم يا 1 زائد 3/2. 1 في 1 فهو 1. 1/2 زائد 3/2. بعد توحد المقامات 1 زائد 3 فهو 4. 4/2 فهو يساوي 2. هاد 2 هادي شنو كتمثل بالنسبة للنقطة إذا نرجعو للنقطة هاد 2 فهي كتمثل الإيكغيك ديالها. إذا حنا انطلقنا من اف ديال إكس حتى وصلنا لإيكغيك فهو يحقق. وبالتالي دونك تنتمي إلى التمثيل. ما هو التمثيل؟ يعني c'est-à-dire la courbe de la fonction f بين قوسين حيث هو مستقيم. appartient تنتمي إلى التمثيل المبياني للدالة f. بما أن تنتمي إلى التمثيل المبياني للدالة g من جهة والدالة f من جهة، هذا يعني بأن تنتمي إلى فهي نقطة تقاطع et le point donc هنا et le point d'intersection نقطة التقاطع d'intersection de deux courbes de C de F et C de G. نقطة تقاطع التمثيلين المبيانيين للدالتين F و G على التوالي respectivement. إذا سننتقل إلى السؤال الثالث فهو التمثيل المبياني. سنقوم بإنشاء التمثيلين المبيانيين للدالتين f و g. f فهي دالة تألفية حسب المعطيات، و g فهي دالة خطية حسب المعطيات. إذا سنحتاج لهذه النقطة. لماذا؟ لأن إحداثياتها أعداد صحيحة طبيعية وهي سهلة في الإنشاء،
وA فهي تنتمي إلى التمثيل المبياني للدالة F، وتنتمي أيضا إلى التمثيل المبياني للدالة G. إذن سنختارها للإنشاء. إذن بالنسبة للسؤال الثالث la représentation graphique de la fonction f et de la fonction g. نبدأ بالدالة f. f دو x كتساوي 1/2 x زائد 3/2. إذن هنايا غادي ناخدو نقطتين مختلفتين من هذه الدالة. سنضع هنا x وسنضع هنا f دو x، يعني هاد f دو x فهو الأورتوب يعني y. هنايا خدينا ديك النقطة ديال الإحداثيات 1 2 فهي كتنتمي. إذا هنا غادي ناخدو هنا 1 و 2. جيد. ثم بالنسبة لنقطة أخرى تختار نقطة كما تشاء. سأختار مثلا 3. صورة 3 بهذه الدالة نحسبها. f دو 3/2 يساوي نعوض x بقيمته ب3/2. 1/2 في 3/2 زائد 3/2. عفوا، ليس 3/2، أعتذر. إذن هنا صورة 3 نعوض إذن x ب3. إذن 1/2 في 3 زائد 3/2. 1 في 3 الأسبقية لعملية الضرب، إذن 3/2 زائد 3/2. لدينا نفس المقام الموحد، إذن 3 زائد 3 هي 6. 6/2 فهي تساوي 3. إذن صورة 3 بهذه الدالة فهي 3. إذن أنا تعمدت أخذ أعداد أعرفها بأنها سهلة لكي تعطيني إحداثيات مضبوطة وأعداد صحة طبيعية سهلة في الإنشاء. إذا النقطة الأولى إحداثيتها 1 2، والنقطة الثانية نسميها مثلا ب، ذات الإحداثيات 3 3. إذا نفس الطريقة بالنسبة للدالة G. الدالة G فهي دالة خطية، إذا فهي سهلة جدا بالنسبة للإنشاء. ما علينا إلا أخذ نقطتين مختلفتين. إذا هنا x وهنا g دو x، والذي يلعب دور الأراتيب y. إذا بما أنها دالة خطية إذا فهي تمر من أصل المعلم. إذا صورة 0 بالدالة g هي 0. كل دالة خطية تمر من أصل المعلم، لهذا نأخذها. وبالنسبة للنقطة الأخرى إذا أنت حر في اختيار أي نقطة تشاء. تعطي للدالة الأفاصيل والدالة تعطيك الأراتيب. أنا أخذ مثلا 1. إذا نأخذ النقطة A ذات الإحداثيات 1 2، لأنها تنتمي إلى تمثيل المبياني للدالة G. صورة 1 بالدالة G هي 2، وهكذا. فإن تمثيل المبياني للدالة G يمر من النقطتين أصل المعلم والنقطة A ذات الإحداثيات 1 2. جيد. ثم الآن نرسم المعلم المتعامل المنظم ونقوم بإنشاء المستقيمين على التوالي. إذن الدالة الأولى لقد مثلناها بالأحمر، أخذنا نقطتين. ثم الدالة الأخرى g دو x، والتي صيغتها 2x، معاملها هو 2. إذن كما ترون فالتمثيلين المبيانيين يتقاطعان في النقطة ذات الإحداثيات 1 2، يعني النقطة A. إذن ها هما الدالتين. الدالة بالأحمر فهي الدالة f. إذن سنسميه c de f، يعني la courbe de la fonction f. وبالنسبة للبنفسجي فهو تمثيل مبياني للدالة g. نقطة تقاطعهما هي نقطة الإحداثيات 1 2 1 2. كما ترون هنا بالنسبة للدالة بالأحمر، الدالة f صورة 3 هي 3. وهكذا قمنا بإنشاء التمثيلين المبيانيين للدالتين f و g في نفس المعلم.
إذن دائما ركزوا جيدا أثناء الإنشاء حتى لا تخطئوا في الإنشاءات. وهكذا، حظ موفق. إذا لم تفهموا شيئا أعيدوا الفيديو عدة مرات حتى تستوعبوا مختلف الفقرات ومختلف المهارات المطلوبة في هذه الدوال الخطية والتآلفية. وأتمنى لكم حظا موفقا. Et bonne chance. Au revoir.